والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لازلنا في مجالس شرح كتاب العقيدة الطحاوية لأبي جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى. وصلنا إلى قوله رحمه الله: وإن القرآن كلام الله بدا بلا كيفية قولا، وأنزله على رسوله وحيا، وصدقه المؤمنون على ذلك حقا، وأيقن أنه كلام الله تعالى بالحقيقة، ليس بمخلوق ككلام البرية. فمن سمعه، البرية يعني المخلوقات، فمن سمعه فزعم أنه كلام البشر فقد كفر، وقد ذمه الله وعابه ووعده بسقر، حيث قال تعالى: سأصليه سقر. فلما أوعد الله بسقر لمن قال إن هذا إلا قول البشر، علمنا وأيقنا إنه قول خالق البشر ولا يشبه قول البشر. نعم. طبعا بعد أن انتهينا في الدروس السابقة وتكلمنا عن بعض العقائد الفاسدة، نتكلم في هذا المجلس أو في هذا الدرس على القرآن، هل هو مخلوق أو غير مخلوق. وهذه هي الفتنة التي حدثت في زمن سيدنا أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى، والتي ثبت فيها هو وكثير من العلماء. يعني هنالك علماء ثبتوا، لكن التاريخ لم ينصفهم، لأن سبحان الله أتباع الإمام أحمد كثر، يعني وثباته كان شديدا، يعني وبقاؤه على الحياة، كل ذلك ساعد على يعني أن تقترن فتنة خلق القرآن بالإمام أحمد. مع أن البويطي رحمه الله تعالى، وهو من تلاميذ الشافعي في مصر، كان من أشد الناس ثباتا على عدم الخوض في خلق القرآن، حتى إنه أخذ بقيود وسلاسل إلى بغداد، ورفض أن يقول بخلق الله عفوا القرآن، حتى أن حاكم مصر كان يحبه وقال له: قل بيني وبينك إن القرآن مخلوق، وانتهى، لا أريد أن تذهب إلى السجن، يعني لأنهم قد يقتلوك. قال: يعني أنت آلاف التلاميذ، كيف يعني لا أقول أنا القرآن مخلوق وهؤلاء كلهم يقولون بقولي؟ الأمر شديد يعني. ورفض وأخذ بسلاسل وقيد بأثقال، حتى أنه كان لا يستطيع أن يمشي بسبب هذه الأثقال، ومات في سجنه رحمه الله تعالى البويطي المسي تاريخيا. نعم. نرجع إلى كتاب الله القرآن. القرآن هو مصدر من قرأ يقرأ قرآنا، وقد يراد به القراءة نفسها، كما في قول تعالى: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. أو يراد به المقروء، كتاب الله، قال كما في قول تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. نعم. القرآن هو كتاب الله غير مخلوق. نتكلم عن أو نشرح ما ذكره الطحاوي، وذكر وقال: وإن القرآن كلام الله منه بدأ بلا كيفية قولا. أول شيء
أول شيء ذكره رحمه الله تعالى إنه منه بدأ، حتى يثبت بأن القرآن هو كلام الله. القرآن هو كلام الله، وكلام الله كلام الله صفة ذاتية فعلية، فهي صفة ذاتية تصف بها الله سبحانه وتعالى منذ الأزل، وهي صفة فعلية يفعلها متى شاء. حتى كيف؟ إذن هي صفة ذاتية فعلية. فقال رحمه الله تعالى منه بدأ بلا كيفية قولا، بلا كيفية قولا. طبعا افترق مسألة الكلام على 9 أقوال. هذا كلام الله على 9 أقوال، وأنا أذكر 8 أقوال، لأن قول من الأقوال هو مكرر، وهذا ذكرها رحمه الله تعالى ابن عز الحنفي في شرحه للعقيدة الطحاوية. القول الأول أن كلام الله هو ما يفيضه سبحانه، وهذا قول فاسد طبعا، أن الأقوال التي سنذكرها كلها فاسدة، القول الأخير هو الصحيح حتى تعرفونها. فقالوا هو المعاني، كلام الله في النفوس، وهذا قول الصابية أصحاب الفلسفة. زين، فقالوا هذا المعاني التي تفيض على النفوس، زين، هذا هو كلام الله. القول الثاني قالوا هذا مخلوق خلقه الله سبحانه وتعالى، وهذا قول المعتزلة، وسنذكر شبه المعتزلة وشبه المتأخرين وسنرد عليها شبهة شبهة. الثالث قال هو معنى قائم قائما بذات الله، يعني الأمر، النهي، أقم الصلاة، لا تقربوا الزنا، إنه معنى هكذا قالوا قائم بذاته. زين، الأمر، النهي، الخبر، الاستخبار، وعبر عنه بالعربية. واضح؟ هذا طبعا قول ابن كلاب وهذه الفرقة الكلابية والأشاعرة. القول الرابع إنه حروف وأصوات أزلية مجتمعة في الأزل، حروف، أصوات أزلية مجتمعة في الأزل. هذا طبعا قول طائفة من أهل الكلام. القول الخامس إنه حروف وأصوات، لكن تكلم الله سبحانه وتعالى بها بعد أن لم يكن متكلما. هذا طبعا قول لا يصح يعني. زين، وهو قول الكرامية. زين، ومن قال بهذا القول. القول السادس إن كلامه سبحانه وتعالى يرجع إلى ما يحدثه من علمه وإرادته القائم بذاته، ما يحدثه، زين، أي محدث يعني. وهذا طبعا قال به بعض الأقوال من المتكلمين يعني. زين، وقال ابن عز الحنفي قال يميل إليه الرازي يعني هكذا. زين، القول السابع إنه كلام يتضمن معنى قائما بذاته وهو ما خلقه في غيره، يعني يتضمن معنى قائما بذاته وهو ما خلقه في غيره. زين، كيف ما خلقه في غيره؟ زين، وكيف يكون أثره مخلوق في غيره؟ وكيف تكون صفة من صفاته مخلوقة في غيره؟ وهذا طبعا قول أبو منصور الماتريدي. والقول التاسع وهو قول أهل السنة والجماعة إنه سبحانه وتعالى لم يزل متكلما إذا شاء ومتى شاء وكيف شاء، وهو يتكلم به بصوت يسمع. لاحظ، وأن نوع الكلام قديم، يعني ما نعرف إحنا هذه الكيفية، بدأ بلا كيفية، هو ذكر الطحاوي. زين، ما نعرف الكيفية، زين، لكن نثبتها. فلا يعني جهلنا بكيفية الصفة أن ننفي الصفة، لا يعني إن جهلنا بكيفية الصفة أن ننفي الصفة.
هذا لا يصح هذا. وسنتكلم في هذا الدرس على مسألة مهمة جدا، شبهة خطيرة جدا في مسألة علو الله عز وجل، وفي مسألة تعطيل بعض صفات الله سبحانه وتعالى. فإذا كما جاء في الحديث الصحيح، زين، والله سبحانه وتعالى قال: وإذ نادى ربك موسى، وقال تعالى: هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى، وآيات كثيرة يعني. نعم. وجاء في صحيح البخاري في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وارضاه، في حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله سبحانه وتعالى: يا آدم، فيقول: لبيك وسعديك، فينادي بصوت: إن الله يأمرك. لاحظ، ينادي بصوت: إن الله يأمرك أن تخرج من ذريتك بعثا إلى النار. هذا في صحيح البخاري، ما نستطيع احنا ننكر هذه اللفظة الصحيحة. زين. طبعا احنا يعني بالمناسبة اضطرينا احنا نتكلم في هذه المسألة. هذه خلاف فطرة الإنسان ما يبحث عن هذه الأمور عادة، خاصة في هذا الزمان. لكن عندما يعني يكون الثراء الفكري، زين، كما حدث في قرون الفقهاء، بدأوا يتكلمون في هكذا الأمور، خاصة عند ردهم على أهل الفلسفة. فلكي يردوا على أهل الفلسفة أدى إلى تأويل بعض الكلام عن معناه الحقيقي، هو الذي ينزل عليك كتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. يعني عندنا محكم وعندنا متشابه، محكم متشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. وابتغاء تأويله يجي أول. احنا أهل السنة والجماعة نثبت ما أثبته الله ورسوله والسلف الصالح من القرون التي شهد لها النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، ومنهم الأئمة الأربعة الذين هم على عقيدة أهل السنة والجماعة، ونقول بقولهم لا نحيد عنه قيد أنملة. نعم. وجاء في مسند الإمام أحمد أنه يحشر الناس يوم القيامة عراة عفاة بهما فيناديهم بصوت، حديث صحيح، يناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب: أنا الملك أنا الديان. وضحت؟ نعم. فإذن هذه عقيدة أهل السنة والجماعة، وهذا عقيدة أهل الحديث، وعليه نعتقد إن كلام الله سبحانه وتعالى أزليا، وهي صفة لله سبحانه وتعالى ذاتية فعلية اتصف بها بالأزل ذاتية، ويفعل هذه الصفة متى أراد سبحانه وتعالى، كما في قول تعالى: وكلم الله موسى تكليما. وكلم الله موسى تكليما. نعم. إذن هذه الصفة وهي من صفات الله، وهي من الصفات الكمال لله سبحانه وتعالى، وهي من صفات الكمال لله سبحانه وتعالى. فنحن نثبت هذه الصفة لله سبحانه وتعالى، ولا نقول كيف. شوف، لاحظوا أخواني، هذه فائدة تتبعون لها. أكثر
الاضطراب الفكري الذي حدث في القرون الأخيرة سببه أمران. الأمر الأول هو التشبيه، إنه يشبه صفة الله أو صفة الله بصفة المخلوق. هذه سبب اللي يحدث كله. زين، أولا التشبيه. زين، ثانيا إحكام العقل. إحكام العقل أدى إلى فساد كثير من العقائد، وأقولها قبل 25 سنة. أقول إن العقل محدود كما إن العين محدود، لا تستطيع أن تنظر إلى ما لا نهاية، مستحيل، لا تستطيع أن تنظر إلى ما لا نهاية. فالعقل محدود يا أخواني. العقل ما يعرف الروح التي بيننا. زين، يقول لك لا، الكلام إذا قلنا إحنا بصوت يستوجب، وهكذا يقول، هذا شبهة يعني، واستمت على هذا الشبهة. يستوجب بأننا إذا قلنا بأن هذا صوت أو بأنه صفة لله، يعني يجب أن يكون هنالك لسان ويكون هنالك شفتين، ولا كيف يكون الصوت يخرج وهناك أوتار صوتية. لاحظ من دخل الشيطان بالتشبيه. لكن لو قال ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، خلاص انتهى. فإذا قاعدة عظيمة من قواعد الصفات، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فليس كمثله شيء نفي، وهو السميع البصير إثبات. فيدخل لهم الشيطان من هذه الأمور، يشبه. كيف الله في السماء؟ إذا كان في السماء حيز، والله لا يعني يكون بحيز، كيف ينزل؟ وكلها سأرد عليها إن شاء الله. من السماء إلى السماء الدنيا. زين، إذا نزل يستلزم من النزول خلو المكان الذي فيه. لاحظ الشيطان يلعب بعقولهم. من أين أتى هذا؟ من تشبيه، يعني هو شبه الخالق بالمخلوق. يا أخي المخلوق من ينتقل من مكان إلى آخر يستلزم من انتقاله أن يخلو مكانه. زين، أنت ليش تشبه الخالق بالمخلوق؟ مو أنت الخلل عندك، الخلل أنت عندك، أنت المشبه، أنت المجسم. قلتها مرارا وتكرارا. زين، هل الحجر الذي كما جاء في مسند بزار وغيره الذي سبح بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم تكلم بلسان وتكلم بشفتين وبأوتار صوتية؟ أليس النبي صلى الله عليه وسلم أثبت ذلك؟ وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا؟ قالوا وانطقنا الله الذي ينطق كل شيء. هل الجسم اللسان وشفتين وعنده أوتار صوتية؟ هذا الشبهة هي اللي تخدع الناس والتي تفسد عقولهم. زين، فيجب أن نؤمن بأن الله سبحانه وتعالى هذه صفته قائمة لله سبحانه وتعالى، أزلية يفعلها متى شاء. وردينا على هذه الشبهة، قلنا أنه لا يستلزم من الكلام أن يكون هناك صفتان، أن يكون صفتان أو أن يكون شفتين ولسان وأوتار صوتية. فالحجر، سلام الحجر للنبي صلى الله عليه وسلم، كل ذلك لا يوجد فم، لا يوجد أوتار، لا توجد رئة يخرج الهواء. لاحظوا، يخدعون الناس يعني يضحكون على الناس بهكذا أمور. يا أخي اتركوا الناس على فطرتهم. الناس أنت لو تسأل أي طفل، أنا طفل أتيت بنتي صغيرة قلت لها أين الله؟ في السماء. ما بيحتاج يعني. وأعطيكم الأدلة الصحيحة الصريحة القطعية الثبوت والدلالة. زين، فننتبه حفظكم الله على هذه الشبهة ونرد عليها بإذن الله تعالى. والله هناك شبهة كثيرة، لكن سأرد على قدر المستطاع. الله سبحانه وتعالى أكد التكليم بالمصدر، وأتى بالمصدر كما قال وكلم الله موسى تكليما. كلم الله موسى تكليما. التكليم هذا أكد تأكيد
زين، تأكد المصدر بلفظه، وهذا فيه دلالة عظيمة على ثبت هذه الصفة. فلهذا بعض المبتدعة جاء إلى أبي عمرو بن العلاء، وهو من القراء، هذا توفى سنة 54 و100 بعد 54 و100 هجرية، هذا من أئمة القراء السبعة. زين، ابن العلاء بن عمار التميمي رحمه الله، من شيخ العربية. المهم جاءوا إليه فقالوا نريد أن تقرأ حتى يعني ينفون صفة الكلام لله عز وجل، وكما ذكرنا الأقوال في بداية الدرس. قال نريد توصف قوله تعالى وكلم الله موسى تكليما. الله اسم الجلالة، زين، هنا يعني فاعل هو الذي تكلم سبحانه وتعالى، وكلم الله موسى مفعول به، وقع الكلام من الله سبحانه وتعالى لموسى. واضحة يعني بالعربية، واضحة ما يحتاج. فقالوا لأبي عمرو بن العلاء، قالوا له اصب يعني الله، بدل ما نقول الله قل الله، وكلم الله موسى، حتى يكون الموسى والفاعل. عرفت كيف؟ هو ما يستطيع أن يفعل هذا، مستحيل يعني. لكن قال لهم لو فرضا يعني أردت أن أغير أنصب هذه فرضا يعني، ويستحيل هذا الأمر يعني. زين، فماذا أفعل بقوله تعالى ولما جاء موسى إلى لميقاتنا ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه فاعل، وكلمه ربه، فما شيء ماذا أفعل؟ إذن كما جاءت في يقول لك فبهت المعتزلي. زين، هناك أدلة كثيرة على هذه الأمور. والبخاري رحمه الله تعالى ذكر كما ذكرنا الحديث في كلام الله سبحانه وتعالى بصوت مسموع يسمعه القريب كما يسمعه البعيد كما يسمعه القريب. أيضا البخاري بوب بابا باب كلام الرب تبارك وتعالى، هذا باب البخاري. اللي يدعون انه البخاري واحنا البخاري ونحب البخاري، هذا البخاري. زين، وذكر طبعا فيها عدة أحاديث من الحديث الذي ذكرته. زين، المعتزلة كانت عندهم شبه، فلهذا عندما ناظروا الإمام أحمد رحمه الله تعالى من الأمور التي قالوا الله سبحانه وتعالى قال الله خالق كل شيء، الله خالق كل شيء، والقرآن شيء. فعندما نظر المعتزلة بوجود المعتصم، فطلب منهم أن يتناظروا، فقالوا هل القرآن شيء؟ قال نعم شيء. يسأل الإمام أحمد، قال إذن الله قال الله خالق كل شيء والقرآن شيء، إذن القرآن مخلوق. شبهة قوية. فقال لهم الإمام أحمد، قال لهم قوله تعالى الله خالق كل شيء، خالق كل شيء، إنه يكون على العموم مطلق. فالله خالق كل شيء ليس على عمومه، ليس على عمومه، بدليل الإمام أحمد يقول لهم الله شيء، قال نعم الله شيء، فهل الله داخل في هذا العموم؟ دليل آخر كما جاءت في سورة الأحقاف، زين، فلما رأوه عارض قالوا هذا عارض، فقال سبحانه وتعالى قال هذا عرض ممطرنا، قال تدمر كل شيء بإذن ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. زين، هاي الريح اللي جاءت هل هي دمرت الشمس والقمر؟ هل هي دمرت
الكرة الأرضية، لو فقط القوم الذي جاءت عليهم، فإذا ليست على عمومها. واضح اخوان؟ فيجب ان ننتبه. يعني وجاءت ايات كثيره في هذه المعنى. زين. فلا يكون هنا عموم كل على اطلاقه. واضح؟ الله خالق كل شيء. نعم. ومن اعجب العجب انهم يقولون ان افعال العباد مخلوقه. لاحظ يناقضون انفسهم، يقولون بان افعال العباد مخلوقه. زين، انتم اذا قلتم افعال العباد عندكم تقولون كلها الله سبحانه وتعالى ما خالقها، هم يعني اي نحن زين نخلق افعالنا واعمالنا، احنا اللي زين وانتم اخرجتم هذا من العموم. فهمت علي كيف؟ ان هم من عقيدتهم الفاسده يقولون انه الفعل افعالنا احنا، كل افعالنا احنا اللي، والله سبحانه وتعالى اللي خالق. زين. فهذه الشبهه التي كانوا يبثونها. زين. هناك مناظرات كثيره حدثت في زمن المعتصم والمأمون، منها مناظرة عبد العزيز المكي مع بشر المريسي، منها مناظرة إمام أحمد كما ذكرنا قبل قليل. زين. وقلنا بأن كل لا تعني على العموم، والله سبحانه وتعالى قال تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. نعم، مساكنهم شيء. زين. فإذا ليست كل تكون على العموم مطلقا. واضح؟ وضحت؟ زين. أيضا وأوتيت في قصة ملك سورة النمل. زين. بلقيس قال الله سبحانه وتعالى وأوتيت من كل شيء. هل أتت الشمس والقمر وأتت الكرة الأرضية؟ لا، يقصد كل شيء الموجود. فالله خالق كل شيء مخلوق. وضحت؟ أما غير مخلوق كالقرآن وكالله سبحانه وتعالى يعني لا يدخل في العموم. وضحت كيف الصورة؟ زين. زين. فإذا المراد بقوله وخالق كل شيء أي كل شيء مخلوق، وكل موجود سوى الله سبحانه وتعالى فهو إيش؟ فهو مخلوق. لكن كلام الله هي صفة لله سبحانه وتعالى. وضحت؟ زين. من الشبه التي يبثونها قالوا الله سبحانه وتعالى قال إنا جعلناه قرآنا عربيا. جعلناه أي خلقناه قرآنا عربيا. لا، هذا استدلال فاسد، لأن جعلنا هنا زين إذا تعدى إلى مفعولين زين يكون ليس بمعنى خلق، معنى الجعل. فإنا جعلناه قرآنا عربيا ليس معنى أن خلقناه قرآنا عربيا. وضحت؟ لماذا؟ لأنه تعدى إلى مفعولين، هذا معروف عند أهل اللغة. جعل إذا تعدى إلى مفعولين فلا يعني بمعنى خلق. واضح؟ وهذا استدلال فاسد، لأن جعل إذا كان بمعنى خلق زين يتعدى إلى مفعول واحد. جعل هذه فائدة، إذا بمعنى خلق يتعدى إلى مفعول واحد. وذكرت هذه في دروس الأجرومية قبل 4 سنوات أو 5 سنوات بشرح موجود على الموقع العلمي في اليوتيوب. وقلت في قول تعالى وجعل الظلمات والنور، لاحظ تعدى إلى مفعول واحد فهنا خلق. وضح؟ فإذا تعدى جعل إلى مفعول واحد معنى خلقه، وإذا تعدى إلى مفعولين بمعنى إيش؟ جعل، وليس معنى خلقه. كما قال الله سبحانه وتعالى وجعلنا من الماء كل شيء حي. زين، خلقنا. كثيرا منها قول تعالى الذين جعلوا القرآن عظيم. جعل فعل، الواو فاعل،
القرآن مفعول به أول، العظيم مفعول به ثاني. إنما أنه تعدى لمفعولين جعل، فهنا بمعنى جعل، ليس بمعنى خلق. زين، ولا نقول الذين خلقوا القرآن، يعني اللي يصح أن نقول الذين خلقوا القرآن، لا يصح. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك، وقوله تعالى وتجعل مع الله إلها آخر، وجعل الملائكة الذين هم، كلها آية تتعدى إلى إيش؟ إلى مفعولين. زين، من استدلالهم الفاسد والشبهة التي يبثونها ليخدعون الناس ويصرفونهم من العقيدة السليمة، كثيرة هذه الشبهة. فأهل السنة كلهم، ومن أهل السنة المذاهب الأربعة، أن كلام الله منه بدأ كما ذكر الطحاوي، وهو غير مخلوق، وهي صفة لله سبحانه وتعالى ذاتية فعلية، وهذه هي الفطرة التي فطر الله سبحانه وتعالى بالإنسان. السلف ما كانوا يخوضون بهذا الكلام. يعني أنت لو تلاحظ أقوال السلف في الصفات، زين، ما كانوا يخوضون في هذا، ما كانوا يخوضون في هكذا أمور. قال رحمه الله تعالى بلا كيفية، يعني بلا كيفية، لا تعرف له كيفية محددة، لا تعرف له كيفية، فهذا مجهول. لهذا عندما سئل الإمام مالك عن الرحمن وعلى العرش استوى، والذي سأله من أهل البدع ظاهر من سؤاله، عندما سئل الإمام مالك عن الرحمن على العرش استوى قال الاستواء معلوم والكيف مجهول، ما نعرف. نحن نثبت الصفة لله سبحانه وتعالى، أما كيفية هذه الصفة ما نعرفها ولا نخوض بها، نجهلها. زين، السلف ما خاض بها، نحن لا نخوض بها. وحد قالوا بلا كيفية. نعم، الله سبحانه وتعالى قال نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. هذه فائدة أحببت أن أذكرها في نهاية الدرس، في قوله تعالى نزل به الروح الأمين. أقول هذه الآية هي من الآيات التي تثبت علو الله سبحانه وتعالى. زين، هو نزل به الروح الأمين يا جبريل، لماذا نزل من السماء؟ لماذا نزل جبريل من السماء؟ غير الله سبحانه وتعالى في السماء، لا يقول لك الله في كل مكان. زين، إذا الله في كل مكان لماذا ينزل جبريل من السماء؟ أأمنتم من في السماء؟ يقول لك لا، من في السماء الملائكة، أي الخطاب للملائكة. زين، ما تقولون في قوله تعالى إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه؟ ما تقولون في هذه الآية؟ زين، ما تقولون في الحديث الصحيح الثابت، حديث كثيرة، من حديث ثلاثيات البخاري اللي ذكرناه، حديث زينب بنت جحش عندما قالت أنكحني الذي في السماء، اللي من الملائكة. ما تقول في حديث الجارية في الصحيح عندما قال لها رسول الله أين الله؟ قالت في السماء. فطرة. لهذا روي أنه بعض المبتدعة رجعوا عن هذا القول الفاسد بأن الله في كل مكان، زين، للفطرة السليمة. الفطرة السليمة تمنع، ترفع يدك للسماء. زين، قلبك متعلق بالسماء، قلبك متعلق بالسماء. زين، هذه الفطرة التي فطر الله سبحانه وتعالى. عندنا أدلة كثيرة على علو الله سبحانه وتعالى، على علو الله سبحانه وتعالى. زين، فلا تفسدوا الناس ولا تفسدوا عقائد الناس. زين، يكفيك أن تسكت، يكفيك أن تسكت، تعتقد عقيدة تحفظها نفسك. زين، تحفظ بها لنفسك.
لكن لا تنشر الشبه. يعني بعض بعض الناس، لا نقول بعض المشايخ، يعني يلبس على الناس دينهم بهذه الشبهات. يقول أخي كيف لله يد؟ يشير بيدي هكذا، ذكرتها في الدرس السابق. زين أنت لماذا أشرت بيدك؟ زين هم يقولون له يد كيد البشر. من قال ليقول إن الله له يد كيد البشر؟ كافر. هذا كافر، يعني ما يحتاج هذا إلى اجتهاد، أو بيحتاج إلى يعني أدب. اسأل أي شخص من السنة والجماعة يقول لك يقول بأن صفات الله كصفات البشر، يقول لك كافر. زين يقول لك لا، مو إذا انتقل الله سبحانه وتعالى من المكان إلى مكان آخر لازم الانتقال. لاحظ شوف الشبهة القوية، خلو المكان. زين أنت الله سبحانه وتعالى كالبشر، البشر أساسا من أقوم من هنا خلال الكرسي المكاني، خلال الكرسي المكاني. يعني أنا بشر، كيف تقيس الله سبحانه وتعالى الذي ليس كمثله شيء بالبشر؟ فقلت كما قلت لكم في بادئ الدرس، سبب العقيدة الفاسدة هو التشبيه. أصلا أنت أصلا شبهت الله بالخالق، فلزم من هذه التشبيه هذه الشبهة الفاسدة. لا، الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء. زين فلا تقيس هذا الشيء. كما ذكرنا في دروس سابقة، يقول لك كيف ننظر إلى الله سبحانه وتعالى؟ العين، يعني إذا نظرنا إلى الله، لاحظ هم يتناقضون طبعا، تناقضات كثيرة، أنا ما أذكر حتى لا يتسع الدرس. زين إذا نظرنا إلى الله احنا أحطنا الله، وإذا أحطنا الله، الله سبحانه وتعالى لا يدركه الأبصار ولا تحيطه أخي يعني لماذا تذهب هكذا؟ وقد ذكرت في الدرس السابق عندما ننظر إلى الشمس والمثل الأعلى الله سبحانه وتعالى، هل احنا حطنا بالشمس؟ وذكر الإمام الآجري رحمه الله تعالى هذه الشبهة في كتاب الشريعة. قال الإنسان من ينظر للبحار، هل تنظر إلى جزء معين، ما تستطيع أن تحيط. هذا أمر الثاني يا أخي، نظر الدنيا ليس كنظر الآخرة. الله قادر على كل شيء. زين أنت تؤمن بأن الله قادر على كل شيء، وتؤمن بأن الله سبحانه وتعالى يستطيع أن يجعل العبد أن ينظر إليه. تؤمن بأن الله سبحانه وتعالى وقال لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. جلد ينطق. وتؤمن بأن الله سبحانه وتعالى يجعل هذه إذن شبه كثيرة يبثونها بين الناس. زين ونحن نذكر هذه الشبه ونفندها بإذن الله تعالى. عنده سؤال يسأل نجيب بإذن الله تعالى. قال وأيقنوا أنه الإمام الطحاوي أنه كلام الله تعالى بالحقيقة ليس بمخلوق ككلام البرية. هذا في ردي على المعتزلة، زين الذين قالوا زين بمخلوق. واضح؟ قال رحمه الله تعالى حتى ننهي الدرس. قال ومن سمعه وقال إنه كلام البشر فقد كفر. فإذا لا يجوز أن تقول أنه هذا كلام بشر، وهذا بالاتفاق لا يوجد خلاف في ذلك. قال رحمه الله تعالى ولا يشبه قول البشر، لا يشبه قول البشر. زين والله سبحانه وتعالى قال ومن أصدق من الله حديثا. نعم إذن هو ليس ككلام البشر. قال رحمه الله تعالى وبه ننهي ومن وصف الله بمعنى من معاني البشر فقد كفر. لاحظ من وصف الله بمعنى من معاني البشر فقد كفر. فلا نقول إن الله يد كيد البشر، ولا نقول له إنه عين كعين البشر، نثبتها كما جاءت ولا نفكر بكيفيتها ولا نسترسل مع كيفيتها، بل نقول ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. انتهى الأمر. وحد قالوا من وصف الله بمعنى من معاني البشر، ما قال من وصف الله بصفة، قالوا من وصف الله بمعنى من معاني البشر. واضح؟ لأنه تكلم عن القرآن
وتكلم على الذين قالوا بأن القرآن مخلوق، وأن هذا لا نقول بأن القرآن كلام الله، لأنه يستلزم من قولنا أن القرآن كلام الله أنه يجب أن يكون هنالك صوت، وإذا وجد الصوت يجب أن يكون هنالك حروف، وإذا وجدت الحروف يجب أن يكون هنالك لسان، ويكون هناك شفتان، ويكون هنالك رئة تخرج الهواء، وتكون هناك أوتار صوتية. لاحظوا الفساد العظيم الذي يفسدونه في الأرض، الله المستعان. فقال وصف الله بمعنى مع البشر فقد كفر، فمن أبصر هذا اعتبر، وعن مثل قول الكفار انزجر، وعلم أن الله بصفاته ليس كالبشر. واضح؟ فبعد ما ذكر أن القرآن كلام الله حقيقة منه بدأ نبه على أنه تعالى سبحانه ليس كالبشر، نفيا لتشبيه بعد الإثبات. يعني الله سبحانه وتعالى وصف بأنه متكلم، لكن لا يوصف بمعنى من معاني البشر. لا يعني أن الله متكلم أنه هنالك لسان وشفتين وأوتار صوتية ورئة. هذا فكرك الذي نشأ من التشبيه ومن إحكام العقل في النصوص. إلى نقف، لا نستطيع أن نتوسع، يعني الدرس واسع. حياكم الله.